السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنحضر مع بعض مقشر ممتاز جدا جدا، من افضل انواع المقشر اللي تستخدميها بجد. هيخلي بشرتك حرفيا بتلمع، يعني بجد هتخلي بشرتك فيها لمعة كده مش طبيعية، وهيزيل كل الخلايا والجلد المائي. المقشر ده عبارة عن ايه؟ اول مكون معايا، وطبعا ده من المكونات الاساسية والرئيسية معايا، هو معلقة كبيرة من السكر المطحون. تمام. وعندي معلقة من القهوة او البن. وعندي معلقة رز مطحون. وطبعا معلقة اي نوع بقى كريم مرطب عندكم هتقدري تستخدميها بالشكل ده. اخر حاجة معايا هو مية الورد. هقلب بقى الخليط بتاعي كويس جدا كله مع بعضه. اي بقى نوع كريم مرطب، يعني مش هجبرك بنوع معين، سواء بنسينول او اي نوع كريم، مفيش مشكله. المقشر ده بقى لو استخدمتوه بجد مش هتقدروا تستغنوا عنه، لانه بيشيل كل الخلايا والجلد الميت، بيفتح البشره بشكل كبير جدا جدا. كمان بيزيل طبقه القشور الجافه اللي بتسببها البشره، خاصه في فصل الشتاء. مناسب جدا لجميع انواع البشره، يعني مش لنوع بشره معين، لجميع انواع البشره. اولا بتبتدي ان انت تكوني غاسله بشرتك قبل استخدام المقشر، وبتبتدي ان انت تعملي تقشير للبشره وبتسيبيه على بشرتك 20 دقيقه بس. اهم خطوه ان احنا نعمل تدليك كويس جدا جدا للبشره، وخاصه منطقه الانف او الدقن اللي بيبقى فيها دهون او الجبهه. بتعملي تقشير بحركات دائريه كده خفيفه. تمام. وبعد كده بتبتدي ان انت تغسلي بشرتك بعد ال20 دقيقة، وبتستخدمي بقى اي نوع تونر عندك، ومش شرط البيكسي، اي نوع تونر بتجيبيه من الصيدلية. لان التونر ده من الحاجات المهمة اللي لازم تكون عند كل البنات، خاصة لو بتغسلي بشرتك على طول او بتعملي مقشرات او كده، فمهم جدا جدا في علاج البشرة، في نضارة البشرة، فمهم جدا. ده كان الفيديو، يا رب يكون عجبكم. حبيت ان انا افيدكم ب المقشر بتاع النهارده ده. كمان بيجدد خلايا البشره وبيعقم البشره، لان القهوه والرز والسكر كل المكونات اللي احنا استخدمناها النهارده مفيده جدا جدا لنضاره وتفتيح الوجه. ده كان الفيديو، يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.